عمرك سي خالد؟ 38 سنه. مزوج مازال؟ متزوج. اييه. عندي جوج وليدات. شحال في عمرهم؟ البنت عندها 12 عام. والولد عنده 11. والولد الصغير الاخر عنده 4 سنين. تبارك الله. الله يبارك فيك. عندي اخويا مشكل مع الزوجة ديالي، ماشي مشكل صراحه، انا عايشين مزيانين. المهم اي حاجة كنلقاها فيها مهم مزيان كلشي. عندي المشكل انا وياها على الاولاد. علاش؟ دابا اول حاجة بعدا هي ما كيعجبهاش تفيق بكري، ديما انا كنتاج مع الفياق بكري، وربما كتصيفط الدراري بلا فطور للمدرسة. انا ما كيعجبنيش الحال. كنرجع انا من الخدمة بحال هكا كنسول الدراري، كنوض نهضر معاها، كنوصلوا انا وياها في واحد الحوايج اللي هي عييت انا عييت معاها بالعقل وكذا، وزعما بيني وبينها شي مشاكل زعما على هذه المسالة ديال الاولاد. تقول لك ودي راه هما ما كيبغوش يفطروا، كنسولهم هما كيخافوا مساكن ما تيقدروش.